السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد في قناتي. اليوم نشوفوا مع بعضنا طريقة الاحتفاظ بالخضر اللي هي السلق والمعدنوس. شفنا في فيديو سابق طريقة الاحتفاظ بالمرشان، اليوم باش نشوفوا طريقة الاحتفاظ بالسلق والمعدنوس بطريقة ما تخليشو لا يتغير لا اللون لا الطعم، يحافظ على الخصائص متاعو. كما تشوفوا نحن وقت نشروه السلق اول مرة ولا المعدنوس هكا تلقاها الربطه فيها الماء، كما تشوفوا لهنا في الفيديو الورق متاع السلق ولا المعدنوس تحس هذاك مبلوله بالماء، واذا كانت تخبيها بالطريقة دي باش تفسد. في المرحلة الاولى كالمعتاد ننظفوا ربطه السلق متاعنا، ناخذ الورق الخضراء الباهيه الصفراء والذابله هذيك اللي باش نحوها نطيشوها، هذه الورق اللي باش نستحضروها.